مالكي مع الفنانة نجاة عتابو؟ هي اللي مالها معايا. شنو وقع؟ انا مباشرة مور التدوينه خرجت هذه الفنانة هي وبنتها واحد ال live اللي كنعتبره انا بالنسبة ليها خارجه فاشله، ال live فاشل ما خلات ما قالت فيه. هاد السيدة باغا تلبسني الجلابه ديال صحة. كنا صغار كنت غير كنجعوق ملي كنت صغيرة كنغني للعالم، غنيت للفنانه الكبيرة ديالنا الايقونه ديال الفن الامازيغي الشريفة، غنيت للحده وعكي، غنيت للمرحوم رويشه، غنيت الفنان العظيم اللي نقدروا نقولوا استاذ، اللي الناس كبار وملحنين واساتذه كبارين وملحنين وكتاب اللي كيشهدوا به استاذ الفنان فيصل. الناس المقامات تعلموها، والمقامات والغناء والاسلوب في الغناء وفي الابداع تعلموه من الفنان فيصل. ولكن واش كنتي انا غنيت لكل شيء. اسمح لي ما اقاطعك، غير باش نقول لك، واش كنتي متاكدة على ان نجاة عتابو كانت كتعنيك انت في هذاك البث؟ عناتني انا وعندي ادلة انها كتعنيني ومازال كتعنيني في بزاف د الحوايج مازال. شوف، انا الرسالة اللي غنوصل ليها، انا ماشي اللي غنيت له، كنأكد عليها. نتحدى هاد السيدة اللي قلت لك تحط معايا في ال live، اقسم بالله اغانيها نغنيهم احسن منها هي. دابا انت كتقولي انك تقدري تغني علاء؟ لا، تقدري تغني اغاني احسن منها. احسن منها. والله حتى نغنيهم احسن منها وباحساس، صوتها قوي، انا صوتي قوي وكنغني على منها وعندي الحنان في الصوت ديالي، صوتي احن منها. هي عندها القوة وما عندهاش الاحساس، نادي عندها القوة والاحساس وصوتي. نتحداها تغني الراي تحط معايا في ال live، ونتحداها الاغاني ديالها والله تنغنيهم وانا وياها في سهره وحده، والله تنغنيهم احسن منها، اقسم بجلاله الرحمن تنغنيهم احسن منها، صوتي قوى منها. نتحداها تغني الراي، نتحداها تغني الرقاده، نتحداها تغني الريفية بلاكسو. انا راه مضاربين عليا الجمهور المغربي لدابا، من دابا. كنت هاد ال week-end كنت في فران، كيتصوروا معايا الناس من تيمحضيت، من القاع ديال فران، من ازرو، العالم، المغاربة كلهم من جميع المناطق ديال المغرب كاينين تما في تيمحضيت، تما كيشوفوا الثلج، كلشي كيسحاب لهم شي كيقول لي واش انت الريفية ديالنا؟ لا، انت الفاسيه ديالنا؟ لا، انت الجبلية ديالنا؟ لا. الناس ما خربقتهم، يعني الناس خربقوا ما عارفينش منين يشدوا نادي. علاش؟ صوتي، هادشي اللي دار فيا الله سبحانه وتعالى، صوتي عندي مساحة قوية كنأدي بها كل شيء. كنت صغيرة كنجعوق، غنيت لها واحد المقيطعات، غنيت بزاف ديال الفنانة. واش دابا تحدى كي مسكينه غتقول لي وكتقلديني؟ راه غنيتي بداية الاغاني ديال ناديه عتابو. وغنيت لكل شيء، غير كاين مقاطع اللي تصوروا كاين اللي لا. ولكن انا نتحداها تمشي la Chine، وعمري دخلت للاستوديو خويا علاء وعمري غنيت شي اغنية ديالها في الاستوديو، واقسم بالله.